صباح الخير اخواننا ومتابعينا. اليوم احنا متوجهين بجولتنا الى حصن ومعبد غارني التاريخي. بالطريق شاهدنا هذول الجماعة اللي يلعبون العاب پهلوانيه، فحبينا نصورهم ونعرضها عليكم. هذا احد المهرجين ويا احد سواحنا. يلا ابو سعدي. ايضا نقول لكم احتفالات عفوية، ماكو اي مناسبة. هذا العاب پهلواني هنا. قاطع الطريق ما يخليه يعبر، يريد منه فلوس.